السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله راح ندير لكم مراجعة خفيفة بخصوص le texte historique concernant les classes de bac. puisque كاين بزاف دي زيلاف ما يعرفوش كيفاش يديروا l'analyse تاع لو تكست وما يقدروش يفهموا لو تكست. دونك غادي نعطيكم كلكو روبير اللي يقدروا يعاونوكم باش تفهموا هاد لو تكست اللي يكون عندكم ان شاء الله في لو باك. دونك الحاجه الاولى راح نبدو بلو تكست هيستوريك اللي هو نص تاريخي. مي افون لا نعطيكم لا ديمارش كاين واحد لي مو كلي ولا واحد لي كونسيبت اللي لازم تفهموهم، بهم هما نقدروا نعرفوا لو تكست اللي راه عندنا على واش راه يهدر، ولا القضيه اللي راه يعالج فيها في الموضوع، ولا الحادثه اللي راه يحكي عليها، بويسك نحكوا على لو تكست هيستوريك. دونك الحاجه الاولى اللي راها قدامي، بون راه هنا راه عندي ان سوجي دو باك اللي هو 2019. هذا ادب وفلسفه بوغ لي ليتر. علاش خيرت ادب وفلسفه؟ اللي هو اللي راح يكون قريب لي سيونتيفيك وقريب لي لونغ بريسك. ما بين لي سيونتيفيك و لي لونغ سي بريسك لا ميم شوز، ميم لي بوغ لي ليتر. يعني تقريبا نفس البرنامج. هي غير في لي تكست كل شاك فيليير ويكون عندها الدوغري تاع لا ديفيكولتي تاع هاد تاع لو سوجي اللي يكون عندهم ان شاء الله في لو باك. دونك قدامنا غادي نروحو كاع لو سوجي تاعنا اللي راح ندير لكم فيهم واحد لي بوين. غادي الحاجه الاولى اللي راح نهضروا عليها، راح نحكوا شهو تكست هيستوريك. لي زيكزامبل اللي قادر يكونوا عندنا كونسيرنون لو تكست هيستوريك. نزيدو من بعد كاينه لوبجيكتيف تاع هاد لو تكست هيستوريك واش هو، وثاني عندنا لي كاركتيرستيك دان تكست هيستوريك. وجبت لكم هاد لو موديل تاع هاد لو باك على جال واش باش ندو فيه لي مو ولا نسيو ديجاج لي مو اللي تقريبا نلقوهم فريكون كي يكون عندنا هاد لو تام. ان شاء الله اليوم رانا درنا هاد لو موديل تاع هاد لو تكست، وكم بعد نقول لكم اكزاكتومون على واش راه يهضر. وان شاء الله راح نحاول ندير لكم بليزيور موديل تاع تكست هيستوريك، كل واحد ديفيرون على الاخر، باش ان شاء الله في الباك اذا جاكم ان موديل من هاد لي تروا ولا هاد لي كاتر اللي غادي نشوفوهم، ما راحش تجيكم حاجه صعيبه ولا تجيكم حاجه كومبليكي باذن الله. دونك نبدو على بركه الله. الحاجه الاولى قلنا عندنا لازم نفهموها هي تكست هيستوريك. كي نقولوا تكست هيستوريك معناتها عندنا حدث تاريخي. دي فوا نقولوا ان ريسي اللي هي قصه، ولكن ماشي قصه حكايه من هذوك الحكايات، ولكن حكايه واقعيه. معناتها هنا عندنا ان تكست هيستوريك غيال، ماشي حاجه فيكتيف وماشي حاجه ايماجينا، يعني حاجه استوار غيال عشناها من قبل، سامعين عليها من قبل وقريناها من قبل. كاينه ملاحظه، بويس كان حكيت لكم على حاجه عشناها من قبل وشفناها وحكينا عليها من قبل، كاين حاجه امبورطونت اللي لازم تعرفوها، باللي لو تكست هيستوريك روليي مع اللي تقروه في الاستوار في البروغرام تاعكم تاع التيرمينال. ما كانش حاجه غادي تجيكم او البروغرام تاعكم. يعني دي فوا نلقوا لي تكست هيستوريك جينيرالمون يحكوا كاع على القضيه الجزائريه، يحكوا على الثوره الجزائريه، يحكوا على الاحداث التاريخيه اللي وقعت في هذيك الفتره الاستعماريه. ايمالي غادي كاع لي كونسيبت اللي غادي يجيكم ما كاش حاجه اور هذيك لا بيريود، ما كانش حاجه اور هذيك لا بيريود غتجيكم من عند 1830 حتى لعند 1962. يعني هنايا لازم تكون عندك ثقافتك الخاصه بخصوص تاريخ الجزائر، بمعنى انك لما تلقى اسم غادي اوتوماتيكمون تربطه بالاحداث اللي تعرفها، تلقى تاريخ غادي تربطه بالاحداث اللي تعرفها، تربطها بالقضيه الاحداث اللي صراو تما كاينه، غادي بطريقه او اخرى غادي تفهم النص على واش راه يحكي. دونك قلنا بلي هو حدث تاريخي يحكي لك. ايضا عندنا شخصيه تاريخيه ولا ممكن تكون شخصيه عالميه. وكي نقول لك حدث تاريخي قادر يكون الجزائر وقادر يكون بلد اخر،
شخصية تاريخية قادر يكون جزائري أو جزائرية، وقادر يكون أجنبي. كي قلنا هنا شخصية عالمية ولا شخصية أجنبية، يعني ماشي شرط يكون عندك فقط تاريخ جزائري. مثلا كيما 2016 ولا 2017 جا فيدال كاسترو عند لي سيونتيفيك، يعني هنا فيدال كاسترو ديجا قراو عليه ويعرفوه وراهم عندهم فكرة عليه من قبل. عندنا تاني كي نقولوا حدث تاريخي نقولوا لا غير دالجيري. عندنا نقولوا لا كونكيت، يعني كي نقول لا كونكيت هي بداية الاحتلال 1830. عندنا لو 1 نوفمبر بار اكزومبل. نحكي لك كي نقول لك بار اكزومبل عندنا قادر يعطيك موضوع لا طورتور اللي هو اليوم باذن الله في هذا السوجي غيحكي لنا على لا طورتور. عندنا تاني يقدر يعطينا لو 20 اوت 1955 اللي هي لوفونسيف، هجومات لوفونسيف دون لو نور قسطنطينوة، اللي هي هجومات شمال القسنطيني. نروح هنا كي هضرنا على الحدث التاريخي يعني ايفينمون، يعني عطيتكم هنا بلوزيغ، دونك هنا لي زيفينمون هيستوريك. انا نعطيك نروحو هنا اذا كان باغ اكزومبل نحكو على لي هيرو، قادر نحكو على عربي بن مهيدي، نحكو باغ اكزومبل مثالي الحاج، قادر نحكو باغ اكزومبل عباس الغرور، قادر باغ اكزومبل نحكو على فاطمه لين سومر. دونك عندنا شحال من شخصيه. اذا حكينا على باغ اكزومبل هادي لي زالجيريان، الا مثلا حكينا على اور لي زالجيريان قادر نحكو مثلا على كيما قلت لكم بيتنا فيدال كاسترو، قادر نحكو على باغ اكزومبل سي ان جوست ان اكزومبل باغ اكزومبل جوزيف ستالين، نحكو باغ اكزومبل ميخائيل غورباتشوف. دونك هنا هادو لي زيكزومبل اللي رانا نهضروا عليهم. كاين حاجه اخرى تاني اللي لازمنا نعرفوها. دونك هنا عندنا تكست هيستوريك راه يعطيك هاد لي زيفينمون، يعطيك يحكي لك على ليغو. عندنا مهم كي نهضروا حنا الحاجه الاولى اللي نقدر نجبدوها من على واش راه يهضر اكزاكت، اسكو راه يحكي على اون بيرسوناليتي ولا راه يحكي على ان ايفينمون. لازمنا يا اون بيرسوناليتي يا ان ايفينمون. هنا دركا عندنا الا كان يحكي على اون بيرسوناليتي عندنا حاجه، وإلا كان يحكي على ان ايفينمون عندنا ان اوبجيكتيف. كي نقول لك هنا لا فيزي ولا نقول لك اوبجيكتيف واش هو، عندنا قلنا دو كي يكون يحكي على ايفينمون وكي يكون يحكي على اون بيرسوناليتي هيستوريك، وحده فيهم. الا كان عندنا ان ايفينمون سوا لوتور il informe et explique، معناتها شاهي واش معناتها انفو معناتها راه يعطينا في معلومات وراه يشرح لنا الاكسبليك. طيب قادر يكون الارغيومونت و توجور ريلي بانفورمي انفورمي ارغيومونتي انفورمي اكسبليكي. كي نقولوا هنا ارغيومونتي واش معناتها ارغيومونتي؟ معناتها يعطيك لا كوز ولا كونسيكونس ولا لي كونسيكونس تاع هاد ليفينمون. لا كوز نعطيك مثال على هذه واش هي. عندنا 1830
علاش فرنسا احتلت الجزائر. كان يقول لك حادثه المروحه، بصح الحقائق واش تقول كانت على صفقه القمح اللي فرنسا ما بغاتش تخلص لي ديت تاعها، اللي هي قريناها في لو تيكست تاع غير سون ميرسي. هذاك لو تيكست هو اللي فيه لي كوز و لي كونسيكونس، معناتها لوتور il argumente صاي. ابخي واش عندنا اناليزي اي كومونتي. واش معناتها analyser et commenter؟ ça veut dire l'auteur il analyse les événements, il commente les événements. معناتها يقول لك فوالا واش صرا تال دات ويرولي هاد لا دات مع دي زيفينمون صراو ديجا من قبل، يدير هذيك لا روليزون ومن بعد يمد لو بوين دو فيو تاعه. كيفاش يمد لو بوين دو فيو تاعه؟ لو بوين دو فيو تاعه قادر يكون سو فورم دي زادفيرب، غادي بعدا ندير لكم لي موداليزاتور ولا لي مارك دو سوبجيكتيفيتي. قادر يكونوا بلي زادفيرب، يكونوا بالادجيكتيف، لي زادفيرب لي زادجيكتيف. قادر يكونوا بتيرم، لي تيرم ميليوراتيف، هادو ديجا ميليوراتيف، و تيرم بيجوراتيف اللي قراو عندي نورمالمون راهم ديجا شافوا هذه. مي معليش ابخي ان شاء الله نعاودو نرجعوا لي مارك دو سوبجيكتيفيتي اللي كي نقولوا ادفير قادر كي باغ اكزومبل نقول لك بيرسونيلمون، بروبابلمون، ايفيكتيفمون. سا سي دي زيكزامبل. نقول لك ان ادجيكتيف باغ اكزومبل نقول لك اوريبل، نقول لك باغ اكزومبل avec par exemple la force, نقول لك par exemple violent, ainsi de suite. Termes amélioratifs, péjoratifs, ce sont des termes amélioratifs qui ont un sens positif. Qui نقول لك par exemple نقول لك la liberté, نقول لك l'indépendance. Termes péjoratifs qui نقول لك par exemple guillotiner, نقول لك la violence, etc. Donc هنا l'auteur il donne son point de vue à partir de ces termes là: adverbe, adjectif, terme amélioratif, terme péjoratif. دركا هنا كملنا مع les événements. Les événements l'objectif هي informer, expliquer ou argumenter اللي فيها la cause ou les conséquences ولا les causes. قادر يكونوا les causes ou les conséquences. analyser اللي هي قلنا كومونتي ادفا. دركا اذا كان لو تيكست يحكي على اون بيرسوناليتي، كاينه لا حاجه افو. هنا عندنا تيموانياج. التيموانياج اللي رانا نلقوه سوا ديسكور ديريكت سوا ديسكور انديريكت. كيفاش يكون ديسكور ديريكت و ديسكور انديريكت؟ هنا ديسكور ديريكت رانا نلقاو لي دو بوين و لي غيومي، وهنا عندنا لو نون. واش معناتها تيموانياج؟ اللي هو شاهد. وديسكور انديريكت يكون يذكر الاسم تاع اللي حكالنا على الحادثه بصح بدون مانيير انديريكت. نعرفوا بلي لوتور جاب لنا شواهد باش يطونتيفي هذاك الحدث ويرد هذاك الحدث عنده مصداقيه. ومرات نلقوا بلي كاع هذاك لو تكست كيما دار هو ان تيموانياج، كيما راه كاين في لو باك 2020 اللي كان لو تكست تاع محفوظ قداش حكى فيه على لا بيريود تاع 1956. هذاك سي ان تيموانياج. غادي لا بروشين ان شاء الله نشوفوا لا ديفيرونس ما بين وين يكون عندنا ارغيومونتي وين تيكون عندنا اناليزي اي كومونتي وين تيكون عندنا تيموانياج. كيما اليوم راه عندنا انفورمي. دركا عندنا بيرسوناليتي. شا عندنا في البيرسوناليتي؟ عندنا روندغ اوماج. واش معناتها روندغ اوماج؟ روندغ اوماج معناتها كما حنا نقولوا رد اعتبار ولا الاحتفال بهذاك لا بيرسون ولا حاجه رد. مهم روندغ اوماج معناتها كيفاش نقولها حنا ترد اعتبار هذيك الشخصيه، تفالوريزي هذيك الشخصيه، تعطيها قيمتها. كاين حاجه واحده اخرى لو بوين اللي هي عندنا سكون ابل ثاني في لوبجيكتيف. عندنا سكون ابل لا commémoration ou bien commémorer. beaucoup نديروها verbe commémorer. واش معناتها commémorer؟ هي إحياء الذكرى
كيفاش نعرفوا بلي هاد لو تكست راه عندنا احياء الذكرى؟ لتحت في لو تكست حنا توجور عندنا لا سورس، يكتب لك لو نون تاع لوتور والاكستري ولا دات. هادي اكد عليها لا دات. هاد لا دات اللي عندك اذا كانت باغ اكزومبل هاد لو تكست مكتوب لو 1 نوفمبر مثلا 2010 باغ اكزومبل، ايمالي واش غادي نفهم هنايا بلوتو نوفمبر هي افيك لو 11 1 نوفمبر 2010 والتكست اللي راه عندي يحكي على 1 نوفمبر 2010. ايمالي هنا راه عندي احياء ذكرى باسكو هاد النص خرج في لا دات تاع ليفينمون، معناتها عندي احياء الذكرى تاع هذاك الحدث كتبت عليه ولا اللوتور كتب عليه مقاله في هذاك اليوم. تما توجور نضرب طلا في لا سورس شرا عندي لا دات، ماشي غير تقولوا التكست بلا ما تشوفوا لتحت باش باسكو علاش هاد لي روبير ولا علاش هاد لي مون ولا علاش امبورطون بيهم هما تقدر تتاورينتا في لا كومبريونسيون تاع لو تكست و او ميم طون تفهم واش راه عندك كوم كونسيبت، واش راه عندك سيبور اللي قدامك في التكست هيستوري. دونك هادي البوان الاولى اللي درناها. نعاود لكم درنا واش هو لو تكست هيستوريك، واش غادي يجينا في التكست هيستوريك. قلنا غادي يجينا يا ايفينمون هيستوريك حدث تاريخي ولا يحكي لنا على شخصيه تاريخيه. قلنا في الحدث التاريخي قادر تكون حاجه عندها رولاسيون مع الجزائر ولا قادر تكون عندنا رولاسيون مع اور كيما باغ اكزومبل كاين واحد الباك جا الغير مونديال لا بروميير غير مونديال. دونك هنا الفو تاني لي دات تكون عندكم اون انفورماسيون على قد على قلت لكم بلي كلشي روليي بلي تقرا في التاريخ. قلنا لا فيزي عندنا انفورمي اكسبليكي معناتها يعطيك معلومه و اكسبليك لي ديتاي، يعطيك لي ديتاي. عندنا ارغيومونتي، شا قلنا ارغيومونتي يمد لك لي كوز و لي كونسيكونس. عطيتك اكزومبل تاع غير سون ميرسي اللي هي 1830 الاحتلال الفرنسي. نعطيك اكزومبل واحد اخر ثاني في هذه، نعطيك 8 ماي 45 هذا لو تكست باغ اكزومبل نقدر نعطيك لي كوز تاع واحد لي زيفينمون و لي كونسيكونس واش صرا. عندنا اناليزي كومونتي معناتها واش ناناليزي لي زيفينمون اللي كانوا عندي، يربط الاحداث ومن بعد كاينه الكومونتي يمد لو بوين دو في تاعه في هاد الاحداث اللي صراو. عندنا التيموانياج اللي هو الشاهد اللي يحكي لنا الوقائع. هذا الشاهد كاين حاجه دي فوا يكون شاف ودي فوا يكون عاش الحدث الى في او بيان فيكو ليفينمون، معناتها يا شاف الحدث يا عاش هذا الحدث، يعني كان هو بارتيسيبي في هذا ليفينمون شارك فيه. قلنا عندنا كوميموري هي احياء الذكرى اللي قلنا فات اتونسيون في لا دات باش تكومباري ما بين التكست اللي راه عندك ولا دات اللي راه عندك لتحت. دونك نروحوا كاين لو بلوز امبورطون في لو تكست هيستوريك واش هو. عندنا دات سوا تكون اون دات سوا بلوزيغ دات بلوس اكسيون. كي نقول لك اكسيون معناتها فيرب سوا بالاس ولا، وكي نقول لك اكسيون معناتها ايفينمون حدث بلوس ليو و بلوس بيرسوناج ولا دي بيرسون ولا بلوزير بيرسون ولا دي بارتي. يعني كيما نقولوا كيما باغ اكزومبل هنا في لي بيرسوناج قادر يكون بلو نون تاعه اللي باين، قادر يقول لك لي فرونسي، قادر يقول لك لي كومباتون. ماشي شرط تلقى اسم شخصيه دي فوا ما نقولش هذيك الاسماء، نقول يعطيهم لنا بهاد لابيلاسيون لي فرونسي لي كومباتون. قادر يقول لك باغ اكزومبل لي فيكتيم، قادر باغ اكزومبل يقول لك يعطيك ان اكزومبل يقول لك باغ اكزومبل لو كولونياليزم، يقول لك لي زالجيريان. دونك توجور كي نقولوا بيرسوناج معناتهم شكون هما الشخصيات اللي مشاركه في هذاك الحدث. ما كانش حدث بلا شخصيه، وما كانش حدث ما فيهش مكان، وما كانش حدث ما فيهش ايفينمون، ما كانش اكسيون. وتكون كاينه لا دات. هنا في لي دات سوا غادي نلقوها سو فورم شي قال 1930 ولا انسي دو سويت. قادر نلقو باغ اكزومبل ايير، قادر نلقو دومان، قادر نلقو باغ اكزومبل سيكل باسي، ولا باغ اكزومبل قادر نلقو إليا 20 ans بلوتو 20 ans. دوك هنا حرزوا رواحكم في لي دات.
لي دات غادي نلقوها هكا دات باينه، ولا نلقو هادو تاني سو سون دي دات ريليي مع لا دات برينسيبال. كي نقول لك باغ اكزومبل لانديبوندونس، ما عطيتكش انا كي نقول لك لانديبوندونس واش غادي يجي في بالك؟ اوتوماتيكمون غادي يجي في بالك لو 5 جويي 1962. توجور هذه دائما لازم تحصوها في بالكم. دونك هادو هما لي كاركتيرستيك تاع لو تكست هيستوريك اللي عندنا. هادو هما اللي لازم يكونوا في بالك. هاد لي بوين لازم تعقل عليهم. دونك باش ما نطولكمش في الفيديو بلوس كو سا، راني عطيتكم لي كاركتيرستيك. دركا غادي ندير دوزيام فيديو اللي غادي يكون فيه لابليكاسيون تاع هاد لي بوين، غادي نقرو هاد لو تكست اللي راه عندي، و او ميم طون كاع الحاجه اللي عطيتها لكم هنا غادي نشوفوا واش راح نلقوا في لو تكست اللي راه عندي. دونك تبعوا معايا دوزيام فيديو باش تزيدوا تفهموا بوكو بلوس. وإلا كاش حاجه خلوني اون كيسيون في لي كومونتير ولا كونتاكتوني في لاباج تاعي استاذه حنين صابرين، تلقوا يعني بوكو بلوس باش نزيد نفهمكم، ولا ندير لكم اوتر فيديو باش تكون اكسبليكاسيون وتزيدوا تفهموا خير ان شاء الله. هو ربي يوفقكم وربي يسهل لكم باذن الله تعالى.